أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم الفيديو سيكون عبارة عن تعريف للطبيعة، خصائصها وغير ذلك. أولا سنتعرف عن الطبيعة. تعرف الطبيعة بأنها كل شيء وجد في هذا الكون من مظاهر متنوعة، حيث تشمل كل ما خلقه الله تعالى ولم يكن للإنسان أي تدخل، بالإضافة إلى القوانين التي تحكم الكون وتسيطر عليه. ننتقل إلى عناصر الطبيعة الخمس. أولا الماء، والذي يعتبر من أهم العناصر الأساسية التي تتضمن استمرار الحياة، فلا شيء يعيش دون الماء. ثانيا النار هو أقوى عناصر الطاقة، حيث يعد أحد أشكال الطاقة. العنصر الثالث هو التربة، ويطلق اسم التربة على كل ما يأخذ شكل التراب من رمل أو حجارة أو صخور مفتتة، وتشكل التربة القشرة الخارجية لكوكب الأرض. رابعا المعدن، ويشكل المعدن ثلاث حالات، وهم المعدن الصلب كالحديد، والمعدن اللين كالذهب، والمعدن السائل كالزئبق. وهناك عناصر أخرى كالحيوانات والنباتات والتضاريس المختلفة من جبال ووديان وسهول، بالإضافة إلى الهواء. العلاقة المتبادلة بين عناصر الطبيعة هو ما سنتحدث عنه الآن. أولا الإنسان لا يمكنه العيش دون ماء. التربة هي المكان الطبيعي للماء، حيث يتغلغل الماء في التربة. الإنسان يتخذ النبات غذاء له، ويستخدمه في صناعة الأدوية والملابس وغير ذلك. رابعا الحيوان يعتبر مصدر غذاء للإنسان، حيث يعتبر النبات غذاء للحيوان، والحيوانات تشكل السماد للنبات. الماء والتربة يشكلان مع بعضهما بيئة لنمو النباتات، والماء والهواء عاملان أساسيان في تفتيت الصخور. وهكذا ينتهي فيديو اليوم، وإلى اللقاء. أودعكم إلى فيديو آخر بإذن الله.